معلش ترى بسرعة. هلو حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم طالعين شو نسوي؟ نشوي. وحاليا شايلين الغراض ويانا. شايل الغراض مو شايلة. أنا كل شيء ما شايلة، أميرة. شايلين الغراض ورايحين على منطقة نقدر نشوي بيها، حديقة. طبعا شهد اليوم عم بتسوق السيارة لأني أنا مالي. امبارحة كنت بالشغل وسقت كتير وهي حابة تسوق. اليوم شهد هي الشوفير تبعنا، الشوفيرة شهد. فهلا نحن على الطريق رايحين نجيب كذا شغلة، كم غرض. رح نجيب لحم، رح نجيب قصص وسلطات، صح ولا لا؟ ونجيب دجاج، يعني شغلات للرحلة. ما بعرف شو خطر لشهد حابة تعمل رحلة. احنا طبعا هسه شغلنا النار وهاي قاعدة نادي ينتظر النار تشتعل. هنا ننتظر النار تشتعل شوي حتى نحط الأكل. حاليا نحن عم نصور بالكاميرا الجديدة، ما بعرف شلون اوضاعها. شهد عم تقول لي انه ما كويسة، وما بعرف انا كمان عم بحس الشاشة عم بتصير سوداء. فانتوا اعطونا رأيكم بالكاميرا هي، شو رأيكم فيها؟ صورتها منيحة ولا الكاميرا القديمة عنا اياها كانت احسن من هي؟ قارنونا، هي الكاميرا احسن، هي الكاميرا الجديدة اللي اشتريناها، ولا الكاميرا القديمة اللي عنا اياها؟ ببين معكم اي وحدة صورتها احلى. فما بعرف، محتار انا بصراحة. شهد ابدا ما حابة هاي الكاميرا، شو السبب ما بعرف. وانا عم بحاول بصراحة اقنعه انه الكاميرا حلوة. فانتوا اعطونا رايكم، يعني محتارين، ما بعرف الكاميرا حلوة ولا خلص اكلنا ضربة على راسنا في الكاميرا ولا شلون. ايش هسه ماما دا تشيش، مو اني دا تشيش. وهنا حنسوي كباب همينة، وهاي قطع مال لحم، وهنا هاي بتيتا، وهذا دجاج همين راح نشوي. هو طبعا ما دا يشغل لنا النار، صارنا ساعة والنار طافية. اقول له روح جيب لنا كرتونة. ما اجيب، جيب كرتونة بدنا نطي هوا. فضت كيسين فحم هون، ما بعرف شو مفكرة هي. بدك تشوي خروف؟ اكيد مو خروف. كيسين فحم فضت هون بالمنطقة. ها بعد اسود لاكو حمر ولا ابد من السالفة. هلا يحمر لحاله. زين روح جيب لنا كرتونة. اخيرا اقتنع، راح جاب كرتونة حتى تشتغل النار. ها اشتغلت لو لا؟ اشتغلت. ها شوف قام يطلع صوت هسه. هلا من البداية انا اعتراضي كان انه ليش عنا شواية، ليش حطيت كل الفحم هون؟ هنا هاي كبيرة. لحظة هاي الشواية، هاي الشواية ايش قدوتها؟ هاي ايدي بالنسبة لها يعني. وين تكفي الاكل كله؟ هفي هفي هون طبعا المنطقة كتير كتير حلوة، بتجنن يعني. سبحان الله كله خضار. شوفوا مثل ما انكم شايفين ورانا، خضار بشكل فظيع. ولا تنسوا تعطونا رأيكم بالكاميرا تحت بالتعليقات. اكتبوا لنا كيف الكاميرا، هل صورتها منيحة ولا الكاميرتنا القديمة صورتها أحلى؟ فما بعرف لأني نحن ما عم نشوف. ما شاء الله السويد عبارة عن غابات وخضار. نعم، إذا بتتذكروا مرة أنا وشاهد جينا من هون، كنا عم نعمل فلوج كمان. هذا النهر وهذا الجسر الصغير، وهون ملعب كرة طائرة، هونيك ملعب ما بعرف شو بيلعبوا، في لعبة سويدية بيلعبوها. هون جوجحانات، في لقدام مثل مكان للتمرين. راح اخذكم جولة شوي هون. شوفوا منطقة كتير حلوة. حتى هونيك كمان في جسر كله أشجار. اليوم شوب، بعد ما شويت عرقت كتير لأني شوب اليوم. حرارة تقريبا 30 درجة عنا بالسويد، وهذا شيء غريب يعني، مو دائما هيك. ما بعرف شو صاير عنا بالسويد. وفوق منا نار كمان وعم بشوي، يعني كرهت الساعة اللي شويت فيها. عرفت الشغل على شاهد وهربت. هلا انا بجي على الجاهز باكل. رح افرجيكم هالمنظر، منظر بجنن.
كل ربيع او كل اول ما ببلش الصيف البلديه عنا بلديه المنطقه بتجيب ازهار جاهزه وبتزرعهم هي، يعني هدول مو طلعانين لحالهم، هن بزرعوهم بهالشكل هذا، فبيحطوا كتير مصاري على هيك شغلات، فعندهم اهتمام كتير بهالقصص يعني. فلا تفكروا انه مثلا هالازهار لحالهم منبوتين هون، هن البلديه المنطقه هي هيك عامله، جايبه زرع جاهز، ازهار جاهزه وبتزرعهم اول ما يبلش الصيف تقريبا بالربيع. ما شاء الله عندهم خضار كتير كتير. بس بالشتاء السويد ما بتنسكن. لو جو السويد مثل جو بلداننا، جو حلو دائما 4 فصول، المشكلة ما في 4 فصول، في صيف 2-3 وبعدين بصير شتاء كله تلج تلج تلج. فعندهم خضار كتير وطبيعتهم كتير حلوة، وبصراحة بيعتنوا مو مثلنا، بيعتنوا كتير بهالشغلات يعني. الله نحن اذا نكب الزبالة هون بتجينا غرامة. كول حبيبتي انا فكرت فكرة، شو رايك نفتح مطعم واسلمك اياه؟ مطعم عمو حبيب للمشاوي. لك انت اشتغلت شوي حرقت ايدك. حرقت ايدك. الله اسم المطعم هيك حبيبتي. منو حبيبتي؟ هون المي وسخة يعني، ما بعرف منين جاي المي، مو نهر. السويد كلها عبارة عن بحيرات وأشجار وخضار، هي يعني ملخص السويد. تركت الشغل كله على شهد لأني تركت الشغل عليها. كلنا نلعب الليل، صار لها ساعتين بدها تشعل بس نار، بدنا نشوينا بطايطة. خلصنا كل شيء وشوينا، بس بقيت شغلتين بطاطا وشو كمان ودرة رح نشويهم. وصار لها ساعتين شهد ماسكه هالكشاشه وشو عم بتكش ما عم بعرف، عبتني غبره. شعري اشترك سرايبه. كم مره قلت لك، ما قلت لك تحطي كثير يا عمري. فرجيني. ماي جاد احترقت ايديها. فرجيني. روح جيب لي معجون بايدي شو مترجم. على فكره انا كمان حرقت ايدي هون كمان، شوفوا هال3 خطوط. واخيرا خلصنا. سيامات قاعد يصور الاكل. خلصنا بعد عناء طويل. انه اغني وجوا ضلوعي تشعل نار وعشوية بينزل دمعي. شهد بتحاول دائما اغني بس صوتي كتير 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 ما حلو، فلذلك ما بغني، انا بس بسمع. التهينا بالغناء، صرنا ساعتين، حاسس حالي ببرنامج ما يطلبه الجمهور. اعطونا رايكم. خلصنا الشوي والقعده، وطبعا ايدي لحد الان بدها تحرقني. اخر مره نشوي لاني انا شويت على الشمس واني شويت ايدي يعني. ما بعرف اول يعني ما توقعت يكون درجه الحراره هيك عاليه اليوم، وعم بشوي على الشمس، فما تهنيت انا ابدا، وحرقت ايدي انا كمان وهي حرقت ايدها. ما بعرف طلع شلون كانت، بس الحمد لله الجو بس حلو. خلص خلصنا هسه وودينا الغراض بالسياره، وحاليا حاليا صارت الدنيا مغرب، فلازم نرجع على البيت. صح؟ انت مش انت تريد تروح البيت؟ انا قلت لها خلينا نقعد شوي، بس هي بدها تروح على البيت، ما بعرف شو بدها تعمل. عندي قرايه، حتبلش المدرسه الكليه. انا بتمنى من رب العالمين تخلص دراستها، لاني انا عم بعاني معها بصراحه. كل يوم بدنا نعمل شغله، عندي قرايه، عندي دراسه، عندي ما بعرف. خلص خلصينا، هو على كل حال ما بقى كثير، 3 اشهر وبتخلص وبنخلص. بعد البقايه مو بتخلص هي، بنخلص اثنيناتنا. نتخرج. انت بتخرج معاكي انا لاني عم بعاني معاكي. باعوا البقايه قارصتني. هو هون المنطقه هاي كتر ما في شجر المنطقه هاي، البق فيه ياكل بني ادم، بق بشكل فظيع، وعندهم البقايات ما شاء الله. ها وحده هالكبرى وقرصتها هيك تورم وتضل يعني تطول. البق اكلها اوكي. طبعا وصلنا للبيت حاليا. والله كثير تعبت انا، حتى شوف عيوني، ورجعت بايد محروقه. شوف شلون حمرة بقى مقارنه بهاي، حمرة. حبيبي انت عملتي الطريقه، المفروض ما تعملي هيك. الله على كل حال منيح. ايش مدري النار وجهي صار. بنصح الكل زين ما احترق وجهي. بنصح الكل ما حدا يلعب بالنار، او ما بحط واحد بهالطريقه يعني. وصل لك ساعتين، لو انت حاطه شوي وكشيتي شو اسمه النار كان اشتغلت.
قلت لك خليني اسويها، لا هي مصرة هي تسوي، هي تسوي، خلص ساوي. اوكي طبعا بالفيديو اللي فات حكينا عن موضوع مع العدسات مالتي. وقلنا ذا الفيديو يجيب 300,000 راح انزل العدسات. الفيديو ما وصل هالقد، قد وصل؟ ما بعرف، راح اطلع 195,000 لايك. فقلت خلص يعني بيني وبين نفسي انه خليني انزل على العدسات اليوم، انه كافي كل فيديو حاطه عدسات خليني اطلع بعيوني الاصليه. فجبت هذا الشيء. اول شيء هيك نسوي، نفتح العين. هاي فرجيني عدسات. خلينا نشوف شلون انت بتصيري. هاي صوري عيونك هيك طلعوا. بين والله لو عيوني هيك. قربي لشوف، قربي. هسه الثانية. ما تحسي في شيء بعيونك؟ اي احس اكو شيء بعيوني، يعني مثل فشي مغوش دائما شوية بس مو هواي. هلا انا هذيك مرة دخلت شغلة صغيرة، شعرايه صغيرة بعيوني، ضليت دمع عامل هيك احس الا كمان شوي بدي اطالع عيوني. انت ما بتحسي هالشعور انه في شيء بعيونك جوا عيونك؟ ايه احس مضايقك، بس مو كلش يعني، بحيث ما اقدر اتحمل يعني عادي. هلا شهد من دون عدسات. بس على فكرة من دون عدسات اعطونا رايكم انتم تحت بالتعليقات، شو رايكم؟ عيوننا من دون عدسات احلى ولا مع عدسات؟ انا اقول من دون عدسات، لاني دائما بلا لا تحطي عدسات لا تحطي عدسات، حتى هي مضره للعيون يعني، دائما داخلي شيء بعيونك والمواد اللي بحطوها، ما بعرف انا برايي هيك. اعطونا رايكم بالكاميرا، نحن هي صورنا بالكاميرا صدق. هاي الكاميرا الجديده اللي اشتريناها باخر والله هي شهد كتر ما حكت عليها انه مو كويسه، مع انه ما شافت شيء منه، ما بعرف عم تقول ما كويسه ما كويسه ما كويسه. مع انه انا اختارتها ما حبيتها. انتم اعطونا رايكم، شو رايكم بالكاميرا هي منيحه ولا لا؟ على فكره اول فلوج بنصور بهي الكاميرا. وشغله واحده على فكره، لحد الان نحن ما فتحنا الاغراض اللي اشتريناهم، بس الكاميرا. هاي واللابتوب بعدنا ما مفتوح. هاي علبه الكاميرا. حتى الثريا بعدنا ما حاطيها كمان. هي حتى اللابتوب، لاني شفت انا بعض التعليقات كذا تعليق انه نحن ما اشترينا، ما بعرف شو يعني، ما بعرف شو الهدف الموضوع، اذا يعني قاعد نقصدهم نكذب. انه في كثير تعليقات، مو كثير يعني نسبه، يعني كذا تعليق انا لمحت انه عم بيقولوا انه نحن ما اشترينا، نحن كذبنا ونحن رجعناهم عفنا الوصل تبع الشراء ورجعنا يعني ما بعرف شو الهدف من هالحركه. لا يعني ما سوينا هيك. ما بعرف. هذا هو اللابتوب هنا. على فكره احنا ما حاطين هنا حتى نشوفكم، هنا من اخر مره. كان عندها دراسة، عم تدرس هالايام، عندها دراسة كثير، فما صار عندنا وقت حتى نفتح اللابتوب. الكاميرا اليوم فتحناها لاننا نصور فيها فلوج، حبينا نجربها. من هيك وصلنا معكم لنهاية الفلوج، ان شاء الله يكون عجبكم الفلوج هذا. لا تنسوا تحطونا لايك وتشتركوا بالانستغرام، الروابط كلها بصندوق الوصف. ادعمونا باللايك يا جماعة، واشتركوا بالقناة للي ما مشتركين، ولا تنسون تحطون لايك على هالفيديو. دعمونا باللايك يا جماعة، هي اكثر شغلة فيكم تدعمونا فيها هي اللايكات. فبنشوفكم بالفلوج الجاي. باي.